على الاستفتاح اللي داره لنا، وربي يحفظه ان شاء الله، ونقول ربي يطول في عمرك، ونشكر والديا ونقول لهم ربي يعطيكم الصحة ان شاء الله، وربي يطول في عمرهم ان شاء الله. نقول لهم ربي ان شاء الله، نقول لهم حاجة ما تخصكمش من عندي، والعمرة نقول لهم العمرة ان شاء الله راهي ليكم ان شاء الله، وربي يفرحكم ان شاء الله، وربي يعطيكم الصحة، وان شاء الله ربي يحفظ عمي قادر رادياز، وربي يحفظ عمي الاخضر بلومي ان شاء الله، ربي يحفظه وربي يطول في عمره، ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله كيما راني فرحان، راهم باغيين يديروا عملية خويا بوكر، وراني فرحان بزاف بزاف، وربي يحفظك بوكر، وربي يشافيك ان شاء الله، وربي يحفظكم ان شاء الله. نشكر بلومي ورادياس والاخضر بلومي الله يعطيه الصحة، نشكر ابراهيم زكرو صاحبي، نشكر الشيبانيه تاعي يعطيها الصحة، نشكر la famille بهيرين، نشكر العيد الله يرحمه خويا اللي عملية، يعني عطوني عملية، عطوني امانه ديال دارنا بهذه العملية ونولي نشوف. نشكر بهاليل، نشكر ولد عمي بهاليل، نشكر عبد، نشكر قدر الراس وبلومي وابراهيم صاحبي يا ويو.